لماذا الطحين أخطر من السكر على صحتك؟ 5 حقائق خطيرة يخفونها عنك. ما هي يا دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز ومشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي. في الحلقة الماضية تكلمت عن ضرر تناول الطحين ومنتجات الدقيق، واليوم سوف أتحدث عن 5 حقائق خطيرة لا يتكلمون عنها للأسف بشكل كبير، عن الأضرار التي تسببها هذه المنتجات، ولماذا منتجات الطحين أخطر من السكر على جسم الإنسان. وقبل ما نبدأ هذه المعلومات المهمة، ادعم القناة الطبية الهادفة باللايك الجميل والاشتراك، وانشر هذه المعلومات لتصل إلى أكبر عدد من الناس لتحل الفائدة على الجميع، وتكون لك صدقة جارية يوم لا ينفع مال ولا بنون. الحقيقة الأولى، إخواني الكرام، ليش الطحين أو الدقيق أخطر من السكر؟ أول شيء، يوجد منتجات كثيرة يدخل في صناعتها الطحين، ومنها على سبيل المثال الخبز، المعجنات، الحلويات، البيتزا، المكرونة، ومنتجات كثيرة جدا لا تعد ولا تحصى. وهذه المنتجات نحن نأكلها بكميات كبيرة وأكثر من تناولنا للسكر. هذا رقم 1. رقم 2، بالنسبة لإنتاج الطحين، لكي يحصلوا على اللون الأبيض الناصع، ولكي يكون الطحين غير ملتصق وغير منكمش، يمر عند إنتاجه بعمليات كيميائية معقدة للحصول على هذا اللون الأبيض الناصع. لأنه في الحالة الطبيعية بعد إنتاج الطحين يحتاج إلى فترة زمنية طويلة بعد التخزين لكي يحصل على هذا اللون الأبيض، عندما يكون مكوناته تختلط وتشتبك مع الأكسجين، وهذا يحتاج إلى فترات بين أسابيع وأشهر. وطبعا هذا الشيء يعني لا ينطي فائدة كبيرة للإنتاج السريع، فالمصانع تحتاج إلى الحركة السريعة، ولذلك يقوموا ب يعني إضافة عمليات كيميائية معقدة باستعمال بيروكسيد البنزويل وأكسيد النتريك والكلور وأملاح كيميائية معقدة تضيف اللون الأبيض الناصع، والذي يتم خلال يومين زمان فقط. النقطة الثالثة، لماذا الطحين أخطر من السكر؟ لأن الطحين يسبب مرض منتشر جدا في مجتمعاتنا، وهو مرض السكري، بسبب احتوائه على كميات كبيرة من السكر. يعني الطحين هو مفعول نفس مفعول السكر على الجسم، ولذلك عند تناولنا لكميات كبيرة من الطحين أو منتجات الطحين أو الخبز وهذه الأمور كلها، تفرز كميات كبيرة من الأنسولين لكي تقوم بعملية تعديل مستوى نسبة السكر في الدم، وهذا يتم على شكل موجات سريعة وقوية، ويعني هذا يؤدي إلى شعورنا بالتعب، شعورنا بالنعاس، حتى يوصل إلى الاكتئاب، لأن هذه العمليات تكون بطريقة سريعة، فنسبة إفراز الأنسولين تكون بكميات كبيرة جدا، لذلك نشعر بهذه المشاكل. يعني إذا تناولنا السكر، فالسكر الكميات اللي نتناولها باليوم مو الكميات الكبيرة، ولكن المشكلة أخواني الكرام بكميات الخبز والمعجنات والمكرونة وهذه الأمور كلها والبيتزا اللي نأكلها يوميا وبكميات كبيرة، والتي تؤدي في نهاية المطاف إلى ظهور مرض السكري للأسف. النقطة الرابعة المهمة جدا جدا أرجو التركيز عليها هي أخواني الكرام، الدقيق أو الطحين منتج يساعد على تكوين وإفراز المخاط الذي يلتصق بجدران الأمعاء ويؤدي إلى التصاق وإغلاق الذغابات المعوية،
طب دكتور بسط لنا ما هي الذغابة المعوية؟ الذغابة المعوية هي عبارة عن نتوءات دقيقة تغطي الغشاء المخاطي للأمعاء الدقيقة، وطبعا تتكون من شبكة من الأوعية الدموية ووعاء لمفي. فعندما تلتصق وتغلق هذه النتوءات يصير عندنا مشاكل هضمية، عندنا مشاكل بامتصاص المواد المفيدة للجسم. طبعا بعد ظهور هذه المشاكل الامتصاص والهضم ما يوجد أي نوع من أنواع الطعام الصحي حتى لو تناولته ما راح يساعدك ولا راح يفيدك، لأن عندك عملية الامتصاص تقريبا شبه معدومة. ولذلك قبل ما نأكل الأكل الصحي أو نتناول أعشاب كثير، سوف أخصص حلقة مهمة عن الأعشاب إخواني الكرام. أشاهد فيديوهات كثيرة عن وصفات أعشاب وأشياء كثيرة يصفوها بعض المختصين بهذا المجال، وطبعا هم يعني لهم خبرة في هذا المجال، ولكن للأسف ما عندهم يعني المعلومات الطبية الكاملة بكيفية عمل الجسم. يعني إذا أنت تأكل أكل غذائي صحيح وحتى تأكل وصفات من الأعشاب الطبية المفيدة، إذا عندك كانت هذه النتوءات مغلقة وملتصقة بالمخاط فما راح يصير عملية الامتصاص. هاي أول شيء. بالنسبة للأعشاب نخصص حلقة مهمة جدا لخطورة الأعشاب وتناول الأعشاب بشكل عشوائي. طبعا هذه النقطة تكلمنا عنها. وطبعا بعد كورونا كل جهاز في الجسم أصيب بكورونا وأصيب بشكل مباشر، أصيب الجهاز الهضمي أيضا. وتذكرنا طبعا إذا نرجع إلى الحلقات السابقة عن الكورونا وعن أن الدم يتحرك بصعوبة ولزوجة الدم وهذه الأمور كلها، فما بالك أنه أنت أيضا عندك مشاكل في الجهاز الهضمي بعد كورونا. فهذه جميع الأمور تؤدي إلى مشاكل كبيرة، تؤدي إلى المعاناة التي تعانيها من التعب والإرهاق والإمساك، وهذه الأمور كلها أخوان الكرام للأسف بسبب منتجات الطحين. للأسف أتكلم لأن أنا أحب هذا المنتج وأحب هذه المنتجات، ولكن بعد قطعي لهذا المنتج أو هذه المنتجات المتشعبة حسيت نفسي بإني إنسان آخر. تكلمت عن هذا الموضوع في الفيديو السابق، يمكنك متابعته على الرابط هنا. طبعا يوجد نقطة أود أنوه لها، ظهور السرطانات إخواني الكرام. ظهور السرطانات في الجهاز الهضمي أيضا بسبب التصاق هذه الطحين ومكوناته وعدم عمل الجهاز الهضمي بطريقة صحيحة. هذا يؤدي أيضا إلى ظهور السرطان، وخاصة أنه السرطان يحب أيضا الأكل المليء بالسكر والحلويات. وإذا أنت تأكل كميات كبيرة من المعجنات والسكريات، هذا للأسف ينطي دافع لظهور السرطان. ربنا يشفي جميع من يعاني من هذا المرض. خلينا نتكلم عن النقطة الأخيرة والخامسة، هو زيادة الوزن. زيادة الوزن، كل من يعاني من السمنة، من زيادة الوزن، ثبات الوزن. إذا أنت حابب تخفف وزنك، أنا مريت بهذه التجربة وأنا أحاول بتخفيف وزني بشكل صحي، لأن هدف برنامجي من تخفيف الوزن هو حرق الدهون وخسارة الدهون وليس خسارة الصحة. ولذلك بعد قطع لتناول جميع هذه المنتجات المتعلقة بالطحين والدقيق حسيت بسرعة بخسارتي للدهون بشكل أسرع وبشكل أسهل. ولذلك لجميع من يعاني من زيادة الوزن، ثبات الوزن، عنده مشاكل في الدهون الصعبة في مناطق معينة، في مناطق البطن، في مناطق أخرى، اعرف أنه الطحين والمنتجات الدقيق للأسف تنطي هذه الخاصية السلبية. فيجب عليك قطع تناول الطحين والدقيق بشكل تدريجي، أو إذا تقدر تقطعه مباشرة لا يوجد إشكال. فمن جميع هذه الفيديوهات أحاول أن أقاسمكم جميع تجاربي، ولكن إخواني الكرام يجب أن تنتبه لوضعك الصحي باستشارتك لطبيب
في بلدك لكي تتعرف على حالتك الصحية، ولا تندفع ولا تنجر وراء فيديوهات كثيرة تنطي نصائح طبية للأسف، وتكون هذه النصائح لها خطورة على جسم الإنسان. ولذلك دائما اعمل تحاليل بسيطة تتعرف على وضع صحتك ولو بشكل بسيط، وقوم باستشارة طبيب محترم بين قوسين نقول عنه ابن حلال لتحصل على معلومات ولو بشكل بسيط عن وضعك الصحي. إلى الحلقة القادمة، أحبكم بالله وإلى اللقاء.